هنعمل النهارده كيكه الجزر بدون سكر بدون دقيق ابيض. كيكه جزر صحيه طعمها احلى بكتير جدا من كيكه الجزر العاديه اللي انتم متعودين تاكلوها. اوعدكم ان الكيكه دي هتكون مبهره جدا ومش هتصدقوا قد ايه طعمها جميل وقد ايه مكوناتها كلها صحيه وجلوتين فري. كمان هنعرف ايه هي البدايل لكل المكونات اللي انا هقولها، يعني هرص لكم البدايل كلها علشان اللي حابب يغير او علشان ما يبقاش فيه اي مكونات خزعبليه في الوصفه. طلبتوا مني كتير جدا من بعد رمضان ومن بعد العيد ما خلص وصفات صحيه ووصفات تكون سعراتها قليله ووصفات كيتو ووصفات جلوتين فري. الوصفه دي شامله لكل الحاجات دي كلها. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. مكونات كيكه الجزر اكيد هيكون فيها جزر، المكونات الباقيه كلها هتكون صحيه جدا. الوصفه دي فيها زبيب وده اختياري، انا مستخدمه ربع كوبايه من الزبيب من تلت الربع كوبايه من الزبيب. واول حاجه هنقع الزبيب في ميه سخنه وهشيله على جنب لحد لما احتاج له يكون طري شويه. هنحتاج 3 جزرات كبار او يعني 5 جزرات صغيرين زي ما انتم شايفين كده. انا مستخدمه 5 علشان الجزر بتاعي صغير شويه. في الوصفه دي انا هستخدم الخلاط علشان افرم الجزر، علشان ما استخدمش يعني ادوات كتير، ولكن من الممكن ان انتوا تستخدموا المبشره عادي جدا. هبشر الجزر او هضربه في الخلاط كده لحد لما ينعم ويبقى مبشور زي ما انتم شايفين كده. وفي نفس الخلاط من غير ما ننضفه ولا اي حاجه هنكمل بقيه المكونات بتاعتنا. هنحتاج بيضتين، البيض بتاعي متوسط، وهنحتاج ربع كوبايه من العسل. طبعا انا مستبدله السكر بالعسل الابيض بتاعنا لانه صحي طبعا اكتر بكتير من السكر، وفي نفس الوقت السكر الدايت بيكون طعمه مش حلو قوي في الوصفه دي. في نفس الوقت انا عايزه حاجه تدي سمك للوصفه وتدي طعم مميز. السكر الدايت ما بيكونش طعمه حلو قوي. هنحتاج كمان نص كوبايه من زيت جوز الهند لانه بيكون صحي، ولكن ممكن تستخدموا اي نوع زيت، يعني زيت ذرة عادي او اي نوع دهون. معلقه صغيره من الفانيليا او معلقتين صغيرين على حسب النوع الفانيليا بتاعتكم، وربع كوبايه من الحليب، يفضل حليب خالي الدسم طبعا، وكمان ممكن تستخدموا حليب جوز هند او حليب لوز، اي نوع حليب. هنحتاج كمان معلقتين صغيرين من القرفه. القرفه طعمها حلو قوي في الوصفه دي. الناس اللي ما بتحبش القرفه والناس اللي بتخاف من القرفه بجد ما تقلقوش، القرفه طعمها حلو. ربع معلقه صغيره من الملح وربع معلقه صغيره من بودره الجنزبيل. كل البهارات دي بتدي نكهه مميزه جدا في الوصفه دي، ولكن هي برضو اختياريه، يعني لو حابين تلغوا حاجه مفيش مشكله. هنحتاج كمان تمن معلقه صغيره من جوز الطيب، يعني رشه صغيره قوي من جوز الطيب. وهنحتاج معلقه من الزبده، يعني قطعه كده من الزبده. الزبده دي بديل لصوص التفاح. لو ما عندكمش زبده يبقى هتحتاجوا ربع كوبايه من صوص التفاح، يعني تفاح مهروس ناعم زي الصوص كده. هنضرب بقى المكونات دي كلها مع بعضها في الخلاط. طبعا الخلاط ميزته انه مش هيخلينا نستخدم ادوات كتير. وبعد كده هنحتاج كمان نص كوبايه من جوز الهند المبشور، مش المفروم ناعم قوي. ليه؟ لان انا عايزه في الوصفه دي يكون في شويه قوام للكيكه، يعني احس ان انا في قطمه فيها، فجوز الهند يكون مبشور افضل من المفروم ناعم. هنحتاج كمان مكون خزعبلي وهو دقيق اللوز. طبعا انا هقول لكم البديل بتاعه ما تقلقوش. هنحتاج كوبايه ونص من دقيق اللوز، وده طبعا هيخلي الوصفه كيتو وهيخلي الوصفه جلوتين فري. ولكن الناس اللي مش عايزه تستخدم دقيق لوز هنحتاج كوبايه من دقيق الشوفان ونص كوبايه من الشوفان السريع. بدل كوبايه ونص من دقيق اللوز يبقى كوبايه من دقيق الشوفان ونص كوبايه من الشوفان السريع، وده هيخلي الوصفه يعني ممكن اي حد يعملها. ولكن دقيق اللوز بيبقى طعمه حلو جدا على فكره، وبيخليها فعلا صحيه وطعمها كمان جميل ومتوفر عند اي عطار. انا اعرف ابو عوف واعرف سعودي والحتت دي كلها في مصر. طبعا ما اعرفش الدول الاخرى ايه اللي بيبيع دقيق اللوز، ولكن صدقوني متوفر وطعمه حلو. والبديل هكتبه كمان تحت الفيديو. حطيت الزبيب بقى، صفيته من الميه وحطيته على الخليط السائل بتاعي ده، واحط عليهم الجزر. زبيب اختياري زي ما قلت قبل كده، وبرده حتى اللي ما بيحبش الزبيب على فكره مش هتحسوا انه في طعم زبيب في الوصفه، لان احنا هنضربه في الخلاط، بس بيدي تكستشر او قوام للكيكه زي ما بنقول كده، بيدي قوام. يعني الدقيق يعني قصدي سوري الزبيب المكسرات الحاجات دي كلها بتدي قوام. مش هضرب المكونات دي ضرب جامد قوي، انا هضربهم ضربه بس خفيفه بحيث ان هم يبقوا لسه فيهم كتل كده شويه.
هنحتاج كمان معلقه صغيره من البيكنج باودر. طبعا انا نسيت فضفته في الاخر، المفروض ان البيكنج باودر يتضاف مع المكونات الجافه، فلو هتعملوا الوصفه يفضل ان انتوا تحطوه مع المكونات الجافه. هو مش بتفرق كتير، بس بيكون احتماليه ان هو يتوزع كويس افضل يعني. وهنديهم ضربه كده مع بعض، وبعد كده هنحط عليهم تلت كوبايه من عين الجمل، ودي نوع من انواع المكسرات الاختياريه. يعني لو مش عايزين عين جمل ممكن تحطوا جوز، تحطوا لوز، تحطوا سوداني، اي نوع من انواع المكسرات، ولكن حاولوا بليز ما تتخطوش خطوه المكسرات لانها بتدي قوام وطعم حلو جدا لكيكه الجزر بتاعتنا دي. انا هديهم ضربه خفيفه بس علشان المكسرات بس تتفتفت على خفيف، وفي نفس الوقت تبقى ليها قوام، يعني احس بقرشتها كده واحنا بناكلها. وصينيه مقاس 20، وكل ما كانت صينيه اصغر كل ما كان ارتفاع الكيكه اعلى. واحط فيها ورقه زبده، وبعد كده هديها رشه تانية من الزيت، واحط جواها الخليط بتاع الكيك بتاعي وافرده جواها. الكيكه دي مش هتكون ارتفاعها عالي قوي لان احنا عاملينها بدقيق لوز، ولكن احنا هنعمل عليها من فوق فروستنج او طبقه من كريمه الجبنه، ودي طبعا برضو اختياريه ولكن هتبقى مديها سمك حلو جدا. فردتها كده بالسباتيلا وهديها خبطتين، وهدخلها الفرن على درجه حراره 180 لمده من 30 ل 45 دقيقه، او لحد لما تلاقوها احمرت من الاطراف وتدخلوا فيها خشبه تطلع نظيفه وتحسوا انها استوت، وفي نفس الوقت تراقبوها يعني ما تسيبوهاش تتحرق. على حسب كل فرن بيختلف عن التاني، في افران حاميه جدا. على ما الكيكه تستوي هنجهز بقى الفروستنج او الطبقه بتاعه كريمه الجبنه نحطها عليها من فوق. هنحتاج 200 جرام من الجبنه الكريمي، اللي هي الجبنه اللي معلهاش ملح قوي، او اللي هي زي الجبنه المكعبات، مش هقول كيري، اي نوع جبنه مكعبات انتوا حابينها زي المراعي او كده. وهضرب بقى الجبنه دي مع العسل. انا بنزل العسل حبه حبه كده يعني سرسوب، هنحتاج تقريبا ربع كوبايه من العسل، ولكن يفضل انتوا تحطوا العسل سرسوب كده صغنن وتفضلوا تضربوا لحد لما تحصلوا على قوام كريمي سهل ان هو يتفرد على الكيكه. ده افضل ما تحطوا العسل كله مره واحده، وبعدين ممكن تبقى يعني سمكها مش مظبوط قوي. وبعد كده طلعتها من الفرن وسبتها لحد لما تبرد او تهدى، وهبتدي ان انا افرد عليها طبقه الكريمه بتاعت الجبنه. يفضل تكون دافيه على خفيف علشان الجبنه تبقى سايحه عليها كده من فوق ويبقى شكلها مظبوط، يعني تسيح كده وتتفرد وتتظبط عليها. وهنحط عليها من فوق رشه من المكسرات، ودي برضو خطوه اختياريه زي ما هي خطوه الفروستنج اختياريه، برضو خطوه المكسرات اختياريه. بس كل الحاجات دي فعلا بتفرق في الطعم في الاخر، وبتدي يعني نكهه اضافيه وبتميز طعم الكيكه جدا. شايفين شكلها بقى عامل ازاي؟ طعمها خزعبلي بجد طعمها يجنن. وبرغم ان هي مش زي كيكه الجزر العاديه فيها مكونات دسمه وفيها مكونات فيها دي كتير والكلام ده كله، انا حابه فعلا ان انتوا تجربوا الوصفه دي، واديت لكم كل الاختيارات وكل البدائل اللي تخليكم تقدروا تعملوها حتى لو انتم مش حابين تستخدموا دقيق لوز او هو غالي عليكم او مكلف شويه. وبس كده، واتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.